السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اخوي شفت لي شي طير طبلة عندك؟ لا اخوي ما شفته. لك وكل الله شفته طبلة هون. اشو؟ والله شو شفته هون يعني؟ لا لا دقيقة والله ما شفته. طلب بتلفيك حقه 200 يورو. علوه يكون 2000 دولار اخوي، ما شفته عم لك ما هو هون. طلب ليك بلبل لك الورشة. ها اخوي طبلة عندك؟ ها وينه؟ لك اخوي ليه بدك تلبل لي الورشة؟ شركس. لك طلع طلع لك برجل هيك، ايش بك انت؟ ما مصروع شي؟ عم لك ما هو عندي، ايش بك؟ لك اخوي ما تعطيني اياه؟ ايش بك؟ انت منقولي شي، بس سؤال. عم لك الطير ما هو عندي. احلق احلق يلا. اخوي هيد بدل الطير. طلع لك، ما هو الطير ما هو عندي ولك. شو؟ بدي يلا الطير انا. ادور عليه يلا. شركس. لك اخوي ايش عم تطلع هون؟ ايش عم تطلع؟ ايش بدك تسرق؟ ايش انا حرامي؟ مثل كل مرة بتعمل لي هيك وبتاخذها بتهرب. والله ما شفته. لك طير لونه اسود عيونه زرق. غروب انا ما دقق بهاي، ايش بك؟ تمام. ايوه معقول هوني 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 ما لقيته، ما بعرف.